السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في مطبخ احسن ما جربت. اليوم ان شاء الله راح نديرو غراتا ساهل وسريع وبنين بزاف، يوالم بزاف في رمضان. كما راكم تلاحظوا هنا في المقله درت شوية زيت ودرت حبه بصل قطعتها رقيقه كما راكم تلاحظوا فيها، نقليها مليح حتى تذوب نرجع لكم البنات. هنا كما راكم تلاحظوا بعد ما تقلى لي البصل تاعي مليح وذبال لي ذاب كامل، ضفت حبه تاع طماطم قطعتها كما تشوفوا صغيرة. درت حبه تكون شوية، حبه تكون شوية كبيرة باش تطلق لنا la sauce تاعها. نضيف على هذا الطماطم كمية من اللحم المفروم، نديرو اللحم مفروم ولا نقدروا نديرو ابيض دجاج نقطعوه صغير، ماشي شرط لحم مفروم اللي تكون عندك. نقلوه هكذا، نديرو شوية تاع معدنوس، توابل، ندير شوية ملح، الملح دائما يبقى حسب الذوق. ندير الفلفل الاسود، وشوية تاع سكنجبير. نخليهم يتقلاو حتى يطيب لنا viande hachée، ما نخلوش ينشف، نخلو فيها la sauce. هذا البصل والطوماطيش نخلو فيه la sauce. السر تاع هاد الكغاتان باش يجيك بنين لازم تخلي la sauce تاع الطوماطيش ما تنشفيهاش، خلي برك ال viande hachée تاعك طيب وخلي الطوماطيش تاعك تذوب ونطفو عليه. اذا هاوليك ال viande hachée تاعي كي طيبناه مع البصل والطوماطيش كما راكم تشوفوا ما خليتوش نشف، راهي فيه la sauce قليله. هنا عندي بطاطا مقلية قليتها مربعات صغيرة كما راكم تشوفوا فيها، وحطيتها في ال plat هذا اللي يدخل لل four. ال plat ما تدهنوش لخاطر البطاطا راه فيها الزيت. نحكم هذا ال viande hachée تاعي ونفرغو هكا فوق البطاطا تاعي فيه ب la sauce اللي فيه، باش هذيك البطاطا تشرب لنا هذيك la sauce وتجينا طرية وتجينا بنينه كما راكم تلاحظوا. هذاك قلت لكم من قبل، قلت لكم خلوا la sauce في ال viande hachée هكا هكا. راني درت كاع ال viande hachée ساويتها على السطح تاع ال plat تاعي، غطيت كاع البطاطا نغطيها، نحط على ال viande hachée كمية من الجبن المبشور. اليوم انا حنستعمل جوده انا، ونرجع لكم. هاوليك الكغاتا تاعي صاير راهو واجد، درت له جبن مبشور على السطح. ندخلو دوكا لل four، ما نخلوش يطول بزاف ال four، نخلوه فقط الجبن يذوب لنا يتجمر شوية باش ما تنشفناش البطاطا تاعنا تبقى طرية ب la sauce تاع الطوماطيش، ونعاود نرجع لكم. اذا كما راكم تشوفوا هاو الكغاتا تاعي يعني خرجته من ال four راه عاد سخون. هنا فقط اضافه ضفت له شرائح تاع جبن طري، هذا يبقى اختياري، انا ضفتها له في الاخير يعطي نكهة بزاف بنينه. نقسم لكم قطعه قدامكم باش تشوفوا القوام تاعو من الداخل كيفاش يجي. اذا كما راكم تشوفوا هاوليك الكغاتا تاعنا، نصوركم عن قرب باش تشوفوه مليح. صدقوني يجي بزاف بنين وكما راكم تشوفوا ماشي ناشف، هاوليك بنين بزاف البنات، نتمنى تجربوه. وشهية طيبة، الى اللقاء.